ويخلوا هذا الناخب الوطني يعمل بكل ارتياح، لان الماضي c'est du ماضي. بالماضي نجبدوا، بالماضي دار une 7 saisons ولا 8 saisons avec الفريق الوطني au top، كنا احسن فريق، احسن دفاع، احسن هجوم. ان ما نقعدوش عايشين بالكلام تاع كوان بالماضي. لو كان même هذا الفريق، même هذا بيتكوفيتش عنده اللمسة تاعه ودرب احسن فرق اللي نشطوا في اوروبا. حنا نطلبوا لهم النجاح ان شاء الله، وحنا من المناصرين الاولين للفريق الوطني ان شاء الله.